السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتابعوا هذا الفيديو. اليوم فيديو جديد وميزات جداد. كنتمنى ان شاء الله تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد وحصري على قناتي وقناتكم ميزاتنا شانيل. كنتمنى ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائدة والاستفادة وكلشي يستافد، وما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع تتمة هذا الفيديو. السلام عليكم. عندي هاد الحوفه هادو ديال موبرا فوطه، الحوفه غزالين في الكرونه، غلاضين كما شفتوا معايا، نقيين. هادو راه في البوردو ماشي في الحمر. العبار اللي عندي فيهم ثلاثة الحوفه، الاولى 4 متر فاصلة 60، والثانية 3 متر فاصلة 40، والثالثة 2 متر فاصلة 60. قلنا 4 متر فاصلة 60، 3 متر فاصلة 40، 2 متر فاصلة 60. اللي بغا 06 74 32 43 90. هادو الثمن ديالهم 800 درهم. اختي هذه واحد salle à manger فيها 6 الكراسة والزاج ديالها زعما غير salle à manger، هذاك الشيء اللي فيها لا فهمتي، بالكراسه ديالها وداك الشيء. انا طالبه فيها دابا 60,000 ريال وثمن قابل للتفاوض. والتليفون ديالي هو 06 64 37 63 19. شكرا. السلام عليكم صحابات القناة. عندي هاد المعينات للبيع، هاهما كما كتشوفوا هاد المجموعة ديال المواعن. عندي هاد البرمة ها هي راه من la marque لاماكوم، ها هي راه 10 يطرو فيها، كبيرة وطاغه ديال الزاج. هانتوما ها الكسكاس ديالها، ها هو ها البرمة كبيرة، راه ما كتحتاج كاع ديري لها القفال، راه هي مديره ما كتحتاجيش ديري لها قفال. هانتي كما كتشوفوا عندي هاد الكيسان ها هما راه كبار هادو، هانتوما شوفوا الزواقه اللي فيهم من التحت، وشوفوا الطبسيل ديالهم راه تا هو مشنف، شوفوا كي داير من التحت تا هو راه فيه 220 مليلتر، راه كبير غادي تقريبا الرابعة. ها هما 6 الكيسان و6 الطبيصات ديالهم، ها هما كما كتشوفوا كنطلب فيهم 80 درهم. والبرمة راه ما قلتش الثمن ديالها 350 درهم، هي 7000 ريال، والكيسان 1600 ريال. عندي هاد الكيسان ها هما كما كتشوفوا، ها هما ديال ال glace، ها هما ولا اي حاجة بغيتو ديروها فيهم. راه هما 6 كيسان 40 درهم مجموعين. عندي هاد الطاسات حتى هما، هادو راه حتى هما كبار، هاد الطاسه الداج وهاد التبصيل ديالها راه فيهم 230 مليلتر، يعني تقريبا بقى لهم والو على رابعه. ها هما فيهم 6 الكيسان و6 ديال الطباصل، ها هما كما كتشوفوا، ها هما 6 بهم كنطلب فيهم 60 درهم. عندي هاد الطباصل ها هما كما كتشوفوا، هادو راهم كبار، هانتوما 35 سنتيمتر فيهم، كنطلب فيهم 50 درهم في الواحد. هانتوما شوفوا الزواقه اللي فيهم. عندي الطبيصلات حتى هما، هما ديال الحطان ولا لاي حاجة بغيتوهم، راه حتى هما كبار. هانتوما راه 30 ونص في الواحد، ها هما شي حاجة زوينة. شو الزواقه ديالهم، كنطلب فيهم 30 درهم في الواحد. عندي هاد ال bonbonnière ها هي كما كتشوفوا، ها هي مزوقه، وهذه ديال porte-serviettes ها هما جوجهم كنقول فيهم 25 درهم. كاينين هادو حتى هما فيهم 3 ديال البياسات، كاينه هادي ها هما كتشوفوها، وكاينه هادي، وكاينه هادي ديال المناديل porte-serviettes، ها هما هادي فيها 3 ديال البياسات كنطلب فيها 40 درهم. عندي هاد الضرابيه داوي ها نتوما كما كتشوفوا، كيضرب كلشي، ها هو la marque لاماكوم تا هو كندير، راه فيه ايترو فاصلة 25، يعني ايترو ربع، وفيه هنايا العبارات. كنطلب فيه 25 درهم. وعندي هاد القرعة هاد الزياته بثلاثة ديال العطريه، هما كما كتشوفوا في الصورة، هادو راه زاج وعندهم المعلقة ديالهم. ها هي الزياته وثلاثة القراعي ديال العطريه، كنطلب فيهم 40 درهم. وعندي هذا ال retour ها هو ديال Orange، هذا راه ب la carte من la marque الهواوي، ها هو كتخدمو ب la carte، كدي معاك فين ما مشيتي كدي معاك، كنطلب فيه 150 درهم. واللي بغى شي حاجة الهاتف ديالي هو 07 07 39 98 80، الدار البيضاء سيدي مومن، وهاد النمرة راه فيها الواتساب، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم. انا عندي هاد الزربيه اللي فيها 5 متر على متر ونص في العرض. زربيه راه زوينة ونقيه، شوفوا كيف دايرة، باقا مهبره وزوينه. متر ونص في العرض على 5 في الطول. الثمن ديالها 700 درهم، 14000 ريال. سلام اختي، كدايره لاباس عليك؟ عندي هاد الطبلة اللي بغاها مرحبا به، ثمن زوين. وعندي كذلك هاد الدريه حتى هي اللي بغاها. بالنسبة لنمره التليفون 06 14 88 23 50. الدار البيضاء، طبله 100 درهم والتريه 100 درهم، اللي بغاهم مرحبا. صباح الخير عليكم، كلشي لاباس امان الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحيحه والعافية. كاين هاد ال suite ب 3 pièces، هانتوما كي كتشوفوا، بالسروال وال body من الفوق وال manteau. هانتوما ها هو هذا ال peignoir ديالو من الفوق، عنده هاد ال col فيه ال fourrure comme ça، هذا فيه le rappel ديال العقيق اللي هنايا، d'accord. ها هو وهابط بالصديفات من الفوق حتى لتحت، pardon ما كيبانش لكم، ها هما الصديفات ديالو. الصديفات تا هما عندهم un rapport avec سميتو le fourrure اللي كاين هنايا في le col. ها هو هادي الشميشه ضاربه، معليش ما كتبينش لي اللون ديالو. ها هو في الموبره في الخضر ملكي، عنده الجويبات، d'accord. ها هو من هنايا كتجي الجويبات والكميمات، ها هما تا هما فيهم le rappel ديال هذا، وهابط حتى لتحت، d'accord. السروال وافي واسع، ها انتم شوف السروال واسع، ها هو. راه الشمس شوية عاطيه فيه شوية على كيبان باهت، ما هو هذا c'est vert ملكي، c'est زعما le vert royal. ها شتي الجويبات من هنايا، ها le body ديالو حتى هو بالكميمات، ها هو. وعنده هنايا الفتيحه في الجنب، حتى المراة كانت وافيه يجيها مزيان، فهمتيني، يجيها وافي. هانتو voilà، ها هو. نعاود نزومي لكم مرة اخرى، ها هو كي كيجي. هانتوما طويقه col rond، وال manteau ديالو سميتو عنده، ولا ال peignoir ديالو عنده col هكا فيه col officier، عنده ال fourrure هنايا في ال col ديالو الفوق. هانتوما اللي بغى مرحبا، ما كاين حتى مشكل. ها le واتساب، يلا عاوتاني نميزي لكم une dernière fois باش يبان لكم. نعاود ناكد عليكم، هذا راه غير الشميشه ضاربه في البلاكار، ما هو هذا راه خضيضه، فهمتيني. voilà ها سميتو، ها الجويب، ها الكميمات حتى هما فيهم le rappel ديال ال col، شتي ها هو. وهانت السويول كنأكد عليه وافي بزاف عاد، و le body حتى هو وافي، يعني انسان يجلس به حتى في الدار هائل، d'accord. ها هو، يلا مرحبا بالجميع. voilà السلام عليكم بنات، عندنا هاد الدار هادي غير ديال séjour L، فيها خدادي كيمشيو بهاد الطريقة هادي، تقريبا فيهم متر، مخدومين على شكل فاليز، راني غير مداير لهم عمارة مقاده. كتجي الخديه بهذا ال motif هذا، والطلميطه ها هي بهاد الثوب هذا، qualité غزاله. هاد L هادي ها هي راه فيها طلامط مخدومين كيتغلفوا كيتسدوا، ها هما السلسلة ديالهم مخدومين خدمة ديال النفس، وخمسة ديال الخدادي كبار. المهم هذه راه L، فيها جوج ديال الطلامط، 5 ديال الخدادي كبارين فايتين 90. اللي بغاها يتواصل معنا على الرقم 06 78 32 01 52 لإرسال لجميع المدن. اللي بغاها يتواصل معنا نصيفطوها له، تمشي له حتى للدار. الثمن ديالها 500 درهم. اللي بغا يجعل الله خير. الثوب ديالها qualité ديالو غزاله. شكرا. السلام عليكم. انا عندي هاد الموكيت اللي فيه 2.5 على 2.5، موكيت راه بوغدو، ها هو اللون ديالو باش يبان لكم مزيان. موكيت راه باقي نقي، خصو غير تصبينه. الثمن ديالو غير 180 درهم، واللي بغا مرحبا. 2.5 على 2.5، حنا في كازا، الارسال راه جميع المدن. وموكيت راه باقي كامل فحال هكا، خصو غير تصبينه، واللي بغا مرحبا. هانتوما راه كامل باقي مزيان. السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. جبنا لكم هاد la couleur هذا اللي هو ال beige taupe وال doré، ودخلنا معاه ال délavé في ال doré. كيف ما كتشوفوا كتجي التفريشه اكثر من رائعة. فبالنسبه لهاد التفريشه البنات، التفريشه اللي هي كبيرة، المخاد ديال 90 دايرين كلهم بال câblé، ال galon، اللسان نص نص و deux faces. بالنسبة les cales dos les petits coussins كذلك درناهم نص نص بال délavé. وبالنسبة للطلميطه كيف ما كتشوفوا فهي كلها فيرزاتشي على هذا الشكل هذا. فبالنسبه لهاد الدار البنات فيها 14 خديه ديال 90، فيها 4 ديال les cales dos، 4 ديال les petits coussins، و16 متر ديال الطلميطه كتفصلي على حسب عباراتك، واللي بقى لك راه كتزيدي les cales dos les petits coussins مخيدات اولا مزاود ناقصين، كل وحده وشنو محتاجه. وبالنسبة للثمن فكيبقاو ب 1500 درهم. اللي بغاهم يتواصل معنا على 06 03 10 89 83، 06 03 10 89 83. اللي كيسولنا فين كنتواجدوا فاحنا كاينين في مدينة الدار البيضاء، وعندنا التوصيل داخل كازا وخارج كازا وحتى خارج المغرب. فمرحبا والف مرحبا بالجميع. السلام عليكم. عندي هاد الدورة رومية البنات، شوفوا راه طلامات نقيين. هاد الميط الاخر كاينين 3 طلامط، كاينه 82 و32 ومتر و80، 82 32 متر و80. والمخاد كيجيو بحال ماكو في الالوان. هانتوما ها كاين 5 المخاد كبار و8 الباستات، حيت مولاتهم كدير مخده وكدير حداها 2 باستات، ودير مخده وحداها 2 باستات. الباستات كيمشيو في اللون ديال الطلميطه، ومعاهم هاد 2 ديال petits coussins اللي بغات تزوق بيهم. ها هما هادو كيبقاو بثمن مناسب 400 درهم. 06 26 02 89 94 كازا. السلام عليكم. عندي واحد 2 خوامي بحال ديال 2 شراجم، نتوما اللي بغاتهم 2 شراجم راه زوينين وبالعقيق. شوفوا الديكور ديالهم كيفاش داير، الصمطه هنا كيجي راه ديال 2 شراجم. اللي عندها شرجم وبغات تلاقيهم من الفوق تلاقيهم. المهم راه فيهم 2.5 في الوحدة في العرض، 2.5 في الوحدة في العرض، والطول ديالهم 2. هانتوما الباج وداخل فيهم شوية ال violet، راه كلهم مطروزين. هادو البنات بجوجهم تيبقاو ب 130 درهم، زوينين وثمن مناسب. 06 26 02 89 94 كازا. السلام عليكم اختي، الله يجازيك بخير. عندي هاد الطنجرات ديال مصر، هما باقيين جديدين ما عمرهم تستعملوا، 3 كبيرة وال moyenne والصغيرة، حاجة زوينة وتقالين، ما كيحرقوا ما كيلصقوا ما حتى شي حاجة، زوينين بزاف. واللي خداهم غادي يبقى يرحم ليا الوالدين عليهم، لانها حاجة زوينة بزاف وغزالين. المهم هادو ب3 كنقول فيهم 330 درهم، وعندي هاد الفراقه هادي. عليكم. عندي واحد الناموسيه هي وجوج كوافوزات ديالها، راها خصني نهزها لكم، راها rangement نتوما شوفوا الماطله كيفاش دايرة. هانتوما كاينه coiffeuse بالمراية، كاين هاد ال coiffeuse وكاين هذاك ال coiffeuse، 1.90 على 1.40 في العرض. شوفوا الماطله كيفاش دايرة، ها ما ضرباش العام هاد الناموسيه كاع. نتوما نهزها لكم شوفوا نقية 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 بزاف. شوفوا التحت ديالها كيفاش داير، راه السرير انا قاسمة على جوج، راه ديالي هادي. نتوما في ال beige وال doré هادي البنات، كوافوزات جوج، ال coiffeuse الكبير والماطله كتبقى ب 2500 درهم. اللي بغاتها تجي تشوفها كيفاش دايرة. 06 26 02 89 94 كازا. السلام عليكم اختي. هذا حتى هو يا واحد، حتى هو بحال ال rangement، بحال بلاكار فيه. هذا اللي كيتباع راه كيتباع دابا مشهور ب 400 درهم، انا طالبه فيه دابا 300، باقي يلاه خديتو ما غنحتاجوش، راه كيهز ومعاه حتى هادي، حتى هي ديال الصبابط اللي بغاها 4 كيف قلت 6000 ريال. وتليفون راه 06 64 63 37 19. شكرا. السلام عليكم اختي. هذه واحد الناموسيه بغيت نبيعها، فيها 1.40 على 2 مترو، ها هي، و طالبه فيها 60000 ريال كاملة بالماطله وكلشي. الماطله باقا مزيانه، باقا جديدة، راه يلاه انا دابا حيت بغيت غادا نتحول. هذه فيها ال rangement، سمح لي فاحه باقا حاطه فيها حوايجي، ها، والثمن قابل التفاوض شوية، حيت انا تحولت دابا وما غاديش تقدني البلاصة، بيتي صغير، فانا طالبه فيها قلت لكم كيف قلت لكم 60000 ريال وقابل التفاوض. الثمن فيها 1.40 على 2 مترو. التليفون ديالي 06 64 37 63 19. شكرا. السلام عليكم. هي بالنسبة للقريه، هاي انا درتها لكم خدامه، ها هي انا جربتها لكم. هاي بالنسبة لهذا كنتحكموا فيه من هنا، وبالنسبة لهذا كنتحكموا فيه من هنا. اللي ما بغاش يخدمهم بجوج يخدم كل وحده بوحدها. ها هي غير باش تكون الامور واضحة. ها هي القرية بالنسبة للتحت ديالها، باش تشوفوها انا ما فيها حتى شي مشكل، نقية. هزي معايا امي هذه، سير هز مزيان، هز ثقيل، هزي. ها هي بالنسبة لملي كتبغي تشعل راه غير من هنا ومن هنا، ماشي ضروري تحيد كاملة. ها هي انا جربتها. السلام عليكم البنات، وجبنا لكم هاد الداره، هذه داره غزاله تبارك الله. كيف ما كيبان لكم هنا المخدات راهم ديال 70 على هاد الشكل هذا، 14 مخده ديال 70 على هاد الشكل، و4 ديال les cale-dos و12 متر. كتبقى rouleau على حسب العبارات اللي عندكم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الميطه غزاله. ودائما تنوريكم حتى الظهر ديال الميطه باش تعرفوا راه توب زوين يعني صحيح. بالنسبة للظهر ديال المخدة البنات راه جايبه هاد الشجيره، 14 مخده ديال 70، 4 ديال les cale-dos، 12 متر ديال الطلميطه، كدير 5 سدادر ديال 2 متر، كتبقى rouleau على حسب العبارات اللي عندكم، والثمن ديالها 1100 درهم. نمره التليفون 0702 63 41 40، دار بيضاء وارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع. السلام عليكم. وجبنا لكم هاد الدار هادي، دار غزاله تبارك الله في ال bleu ciel، دار كبيرة. بالنسبة للظهر البنات هادو مخدات ديال 70 ديال 90، مخاد ديال 90. بالنسبة للظهر راه جاي كله بهاد الورده، الثوب كيف ما كيبان لكم راه محفر، الثوب غليظ صحيح مخدوم بالكرافات. بالنسبة لهاد ال pack البنات كاين فيه 16 مخده ديال 90، 16 مخده ديال 90، وكاينين 8 ديال الديكور، 4 طوال و4 مربعين على هاد الشكل. دائما la finition الخدمة راها نقية، والطلميطه ديالو فيها 18 متر. الناس اللي عندهم 8 سدادر انتم راه الثوب صحيح، ودائما كنأكد عليكم حتى توصلكم الامانة ديالكم عاد يمكن لكم تخلصوا تشوفوا شنو شريتو. 18 متر ديال التلميطه، 18 متر ديال التلميطه، كتبقى rouleau على حسب العبارات اللي عندكم. كدير 8 سدادر ديال 2 متر، وكاينه 16 مخده، وكاينين 8 ديال الديكور، والثمن ديالهم 1700 درهم. راه ثمنها وتا الصراحة الثمن ديالهم 1700. نمره التليفون 0702 63 41 40، دار بيضاء والارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع. انتم البنات تفريشه غزاله، اللي عنده شي صالون يعني ما فيه جدو كيعطي واحد الاضاءة غزاله. ومرحبا بالجميع. السلام عليكم اختي، كدايره لاباس عليك؟ هانيه كلشي بخير. انا عندي هاد الزربيات 3 للبيع، اللي بغاهم مرحبا. qualité مزيانه ديال بيت نعاس، هما راه سخان، راه باقيين جداد ما مستعملين كاع. اللي بغاهم مرحبا به. ها نمره التليفون 06 14 88 23 50، الدار البيضاء. مرحبا. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبنا لكم هاد الدار هادي، دار غزاله تبارك الله كيف ما كيبان لكم هنايا. هادو مخدات البنات ديال 70، مخاد ديال 70، يعني كنحاول نحط لكم ديال 90 وديال 70 على حسب كل واحد وداكشي اللي تيبغي. المهم المخدات راهم deux faces، كاين هاد الوجه هذا مخدوم نص نص، والظهر ديال المخدة جاي على هاد الشكل هذا بهاد الوريده داخل فيها الذهبي، الكرونه والذهبي راه تعطي واحد المنظر رائع الصراحة. بالنسبة لهاد ال pack البنات كاين 14 مخده ديال 70 و4 ديال les cale-dos و12 متر ديال التلميطه، كتبقى rouleau على حسب العبارات اللي عندكم. 12 متر اللي كدير 5 سدادر. ها نتوما شوفوا الذهبي والكرونه، هذا راه منسوج معاه والثوب راه محفر صحيح. يعني كنحاول دائما نوريكم الظهر ديال الثوب تاخذوا عليه فكرة. ها نتوما 12 متر ديال التلميطه اللي كدير 5 سدادر و14 مخده ديال 70 و4 ديال les cale-dos، والثمن مناسب للجميع، كلشي فرش ان شاء الله، اللي عنده اللي ما عندوش. 1100 درهم. نمره التليفون 0702 63 41 40، دار بيضاء الارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع. السلام عليكم اختي، عندي هاد الموكيت ها هو راه باقي مزيان، ها هو فيه 2 على 3.5، 2 في العرض على 3.5 في الطول. ها هو راه فيه ال marron وال beige، ها هو راه باقي نقي. المهم اللي بغاتو راه ثمن 400 درهم. النمرة 026 82 34 59، دار بيضاء سيدي مومن. النمرة 06 20 82 34 59. شكرا اختي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ها نتوما البنات كنعدي هاد الطليمطات هادو ديال المبره rouleau البنات متصول، كل وحده دير العبار اللي عندها. المهم البنات انا لبست غير مخده وحده، يعني راه ملي تلبسوا كاع المخاد عاد باش كيبانوا. ها نتوما شوفوا المبره ديالهم كي دايرة، مبره محفره qualité واعرة، كلها جات بحال هكا من هنا ورده و deux faces البنات، بحال هاد ال face بحال هاد ال face، مخدومة كاملة بال galon. ها نتوما جات بحال هكا دايرة هكايا، ها هي جات بال galon من هنا ومن هنا. كاينه البنات 12 مخده ها هما، والطلميطه البنات متصوله هادو قرونه. شوفوا كي داير الثوب تبارك الله، شي حاجة qualité واعرة البنات، ماشي هذاك العيان، لا هذا داك ال qualité زوينة بزاف. شوفوا ما شاء الله. المهم البنات ها هو rouleau تبارك الله في 12 متر البنات، ها هما الطليمطه المخاد. ها نتوما شو راه كلهم deux faces بحال هكا البنات، الخدمة ديالهم غزاله ما شاء الله. المخدة البنات ديال 70، كاين 12 مخده كما قلت لكم، ومعاهم 12 متر متصوله. الثمن مناسب البنات كيف العادة، هما جداد يعني والثوب ديالهم كما قلت لكم راه كنجيب لكم qualité زوينة، ماشي ديك العيانه اللي كتدير لك دغيا كتكشف، لا. المهم ها هو الثمن ديالهم هو 950 درهم. هما اللي بغاهم رقم التليفون 064 01 21 51 كازا، ارسال جميع المدن ومرحبا بالجميع. ومازال السيدة راه ما عندهاش مخده عامرة مزيان، ها انتم شو ما عندهاش مخده عامرة مزيان، ها انتم شوفوا بقات من هنا خاوية يعني شوية عندها هابطين، اما ملي كديروا ديال 70 عامرة عاد باش كتبان المخدة. المهم ها هما اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا والف مرحبا.